يا مساء الفل والجمال على الناس الحلوة. تعالى اقول لكم عملت ايه امبارح. يوم الجمعة كان يوم لذيذ وظريف جدا. هنا يوم الجمعة الصبح على صلاة الظهر رحنا نصلي انا والزوزو، بحاول اعلمه الصلاة بقالي 8 شهور اهو. هو عنده دلوقتي 10 سنين، فالمفروض يبتدي بقى يصلي. رحنا صلينا الجمعة، وبعد كده بقى عندي الإسدال بتاعي كان وحش جدا جدا، وكان متفتت كده، متفتت 100 حتة. فقلت اشتري إسدال حلو عشان نصلي بيه، ننزل نصلي بيه الجمعة وكل سنة وانتوا طيبين. فما لقيتش احلى من محل 14 ان انا اشتري من عنده اسدال الصلاة. عنده كوليكشن رائع رائع للاشاربات واسدالات الصلاة، وعنده سوت الوان جميلة ومختلفة. حاجة كده في منتهى الجمال. هفرجكم على اول حاجة الاشاربات، اشكالها والوانها. اسعار الاشاربات في 170 120 230. كل الأسعار موجودة، وكل الألوان موجودة، وكل المقاسات موجودة. وديت أشكال الأشكال الحلوة التحفة بتاعة الإسدالات، ما بين 450 و 470. القماشة بتاعتها اللي هي الفسكوز الحلوة دي، اللي هي مش بتحرر ولا حاجة. بيكون مكتوب على التيكت بتاع الإسدال لأن هو بيكش 5 سنتي. ففي الأول انتي بتحطيه الأول في مية باردة، وبعد كده بتلبسيه عادي. بس هو أصلا الإسدال طويل، فمش هتحسي بال5 سنتي دولت. ودي كل الألوان الجميلة بتاعت الإسدالات، ودي أشكال وألوان الإشاربات الحلوة. ودي ألوان تانية للإسدالات، حاجة كده يعني صيفي، اللي هي الألوان الصيفي الجميلة. نازلة مثلا السلم، تجيبي ولادك من الباص، إسدال للصلاة، إسدال تقابلي بيه الناس، يعني شكله حلو ويكون شيك وألوانه حلوة وسعره كويس. دلوقتي هوريكم بقى الإشاربات اللي نازلة ترند، أو اللي هي الإشاربات اللي هي مدية على القماشة البليسيه، والإشارب الشيفون الروعة التحفة ده برضو عجبني وعجبتني ألوانه قوي. ده سعره 120 جنيه. لا يعني لونه جميل جدا ويليق على حاجات كتير اهو. استهلكه ومفتح لون البشرة قوي. وادي ده نوع تاني، لون تاني برضو. انا بحب الالوان اللي هي الفاتحة الحلوة دي، ما اقولكوش على نعومته وجماله. ودي اسدالات صلاة، اسدال صلاة للاطفال، اسدال صلاة اطفال في منتهى الجمال والحلاوة كده. وده اسدال صلاة اللي هو القماشة المضلعة اللي نازلة ترند قوي السنة دي. ودي بقى اسدالات الصلاة اللي عجبتني اشكالها. هو بيبقى اسدال طويل سادة كده، بيبقى عليه قصاقيس من الدراع ومن قدام ومن ناحية الصدر. بس الالوان خطيرة. حاجة كده تحفة وروعة وفي منتهى الجمال. كل الالوان اللي ممكن تخطر على بالك موجودة عندهم. مفيش احلى كده ان انت تبقي قاعدة في البيت باسدال جميل وانت بتصلي بيه. يبقى حلو كده ولونه جميل. خلاص بقى، ونشيل الاسدالات القديمة بتاعتنا ونستعمل بقى الاسدالات الشيك الرايقة دي. دي هنا مجموعة من الاشاربات الحرير. شايفين الالوان والجمال. وفي تربونات برضو قطن حلو قوي، يعني في اشكال مختلفة.
والتربونات عليها اوفرز 3 اسعار. السعر الاولاني غير التاني غير التالت. الاولاني تقريبا 155، التاني اقل ب10، التالت اقل ب10. بس انا ما جبتش تربونات ولا اشاربات، بس انا كنت داخله على هدف معين، وهو ان انا اجيب اسدال صلاة كويس. والاشاربات دي في حدود 250، اللي ليها رقبة بتتقفل بكباسين، اللي هي دي ليها كباسين كده من ورا بتقفليها، بتظبط لك الاشارب للناس اللي زي حالاتي اللي ما بيعرفوش يربطوا الاشارب، فبيضطروا ان هم يلبسوا تربونات. الاشاربات ديت حجمها كبير، في منها مستطيل صغير، في منها مستطيل كبير وفي منها مستطيل صغير. المستطيل الكبير ب175 والمستطيل الصغير ب120. اهو هي هنا فردتهولي، ده المستطيل الكبير. اما بالنسبه لي بقى عايزاكم تقولولي اخد انهي لون. المنت الجميل الحلو ده، اسدال الصلاة ده، اخد المنت ده. شوفوا جماله، بصوا خامته عامله ازاي، خامته ناعمه جدا جدا جدا. ولا اخد الفوشيا الحلو ده، ولا اخد الازرق التحفه الواو ده. عايزاكم تقولولي ان اخد انهي واحد، او تفتكروا انا ممكن اكون اخترت انهي واحد. وعايزاكم بقى تجاوبوني تكتبولي في الكومنتس انا اخدت انهي واحد، الازرق ولا المنت ولا الفوشيا. قولولي بقى الشنطة اللي انا شايلاها ديت فيها انهي لون. وهستناكم المرة الجاية ان شاء الله في فيديو جديد، وهصور لكم محل جديد. باي باي.